بسم الله الرحمن الرحيم. سأحدثكم الآن عن علاجات منزلية لعلاج كحة الأطفال. سأدخل على الموضوع بسرعة. محدثكم دكتور محمد إبراهيم أبو ندى، استشاري طب الأطفال ومخ وأعصاب الأطفال. ما هي هذه العلاجات والتي قد تساعدنا للتغلب على كحة الأطفال؟ إعطاء الطفل الكثير من السوائل زي المية، العصير، الشوربة، هذه كلها قد تساعد في تخفيف كثافة الإفرازات، وقد يوجد للسوائل الدافئة تأثير مهدئ وتزيد من تدفق المخاط الأنفي وتخفف من إفرازات الجهاز التنفسي. نستخدم أيضا، وهذا أيضا مهم، بخاخ أو قطارة محلول ملحي للأنف دون وصفة، يعني بقدر أجيبه من الصيدلية وأنا بعمله في البيت، الذي يبقي هذا البخاخ أو القطارة الممرات الأنفية رطبة ويزيل المخاط. أيضا مهم نعطي الطفل مشروبات وأطعمة باردة أو مبردة، إذ قد تعطي شعور مريح لما يكون في عندنا التهاب في الحلق. مهم بنحاول في الأطفال الكبار اللي عمرهم فوق ال6 سنين تشجيع الغرغرة، يا ببونج يا بمية مالحة، إذ أنه هذه الغرغرة قد تخفف آلام الحلق. أيضا إعطاء العسل للطفل، إعطاء العسل للطفل إذ يحتوي العسل على مضادات للجراثيم تساعد في تهدئة الحلق ومكافحة العدوى. لكن كما يعلم الكثير الأطفال الأقل من سنة يمنع إعطاء العسل لهم لأنه غير آمن، واستخدام العسل يكون مع شوية مية دافية، يعني عسل مخلوط بكوب من الماء الدافئ ونعطيه للطفل. رفع رأس الطفل عند نومه، أخذ الطفل في نزهة في الهواء النقي. ليش؟ لأنه إحنا بدنا الطفل يأخذ هواء نقي في الخارج للتخفيف من أعراض السعال، ويعني بعض الأحيان الجو البارد بيبقى مفيد للطفل لكن لوقت قصير. كانوا زمان يستخدموا من الطرق القديمة اللي هو التعرض للبرد البسيط للتخفيف من السعال وتسريع الشفاء من نزلات البرد. تدليك الظهر والصدر بالزيوت الأساسية زي المنتول والكافور إذ تعد من المسكنات التي تساعد في التخفيف من السعال. وهناك بعض الأمهات بالزيت البلدي بدهنوا منطقة الصدر والظهر، هذه قد تساعد للتخفيف من السعال عند الأطفال. نتمنى للجميع السلامة التامة، ولكم كل الشكر. محدثكم دكتور محمد إبراهيم أبو ندى، استشاري طب الأطفال ومخ وأعصاب الأطفال.